عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ هانيين؟ لاباس عليكم؟ الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كي دايرين مع هذا البرد؟ اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الكيكه ان شاء الله بحول الله بالحامض. بسم الله على بركه الله. انا غندير المقادير في نفس الوقت، نديروا المقادير ونخدموا بلا ما بسم الله. عندي 4 البيضات، نديروا ان شاء الله 4 البيضات. غنزيدوا عليهم فانيلا، نزيد عليهم 6 المعالق ديال سنيده. بسم الله. 2 3 4 5 6 معلقه كبيره. يلا ان شاء الله غنبداو في التطراب ديالهم. هانتوما البنات، بعد ما طربتها مزيان حتى ولات موس على شكل كريمه. شتي البيض كيولي بيض، كتولي بحال موس، بحال موس. شتي؟ دابا غنزيد عليها كاس ديال دانون، كاس ديال دانون، فاني اللي عندكم، بنان اللي كاين. دابا من بعد عاد نزيد عليه كاس البيض، كاس الزيت صافي مزيان. دابا غنزيد كاس ديال الزيت، انا كنطرب وانا كنزيد الزيت. دانون اللي درناه هو عبرنا ليه الزيت. دابا غنزيد نسمها بالقشور ديال الحامض، غير الفوقاني، ما ديروش اللوب اللي كيكون مر، دير غير الفوقاني، غير كتعطي النسمه ديال الحامضه. هانتوما بعد ما زدت الحامض، قشوره الحامض، دابا ان شاء الله غادي نزيد الدقيق، 2 كيسان، 2 كيسان د العنبه. هانتوما 2 كيسان د العنبه، ها الكاس الاول ها الكاس الثاني 2. بعد ما درت 2 كيسان ديال الدقيق، انا غندير دابا 2 خمارات ونغربلوها، لانها كتكون محبه، كتجينا مكوره في الكيكه. ضروري ما تغربلوها، كتكون مكوره، كتجينا محبه في الكيكه. يلا البنات، بعد ما غربل درت الدقيق والخميره، دابا انا غنخلطها غير بالسباتيلا بشويه باش ما يطيحش لينا البيض. دابا انا بعد ما درت الدقيق وهذا والخماره، دابا انا كنحرك غير بالسباتيل، غير بشويه باش ما يطيحش لينا الكيكه، ما يطيحش لينا البيض. صافي بعد ما يتخلط لينا الدقيق مع البيض، ما يبقاش مكور، كتولي بحال هكذا، تولي هكذا. ما يدير لكم الرقم 8. هانتوما عرفوا راه بانها صافي العجينه. شتي؟ هذا هو القوام ديالها. صافي غنديروها في المول ديالها وندخلوها للفران ونتلاقاو ان شاء الله. دابا المول انا دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. صافي انا دابا ندير سميتو، نخوي الكيكه. ملي تبغيو تخويوها طلعها الفوق هكذا باش يخرج منها الهواء ديالها، ما يبقاش فيها، وكتجي ان شاء الله منفوخه. شفتوا هكذا ان شاء الله. بعد ما درناها في المول، هانتوما نحركوها مزيان باش تجي مقاده، بحال اللي كنضربوها شويه باش ما يجيوش فيها الفراغات. الكيكه اللي صايبت دخلتها للفران. دابا غندير لها السيرو باش نسقيها. ندير لها كاس ديال الماء العنبه، طرونش ديال الحامض،
نص تقريبا كاس لاروب ديال السكر باش نديرو السيرو. صافي نخلطو ونديرو فوق النار ونخليه باش نسقي به الكيكه منين تخرج من الفران. بعد ما السيرو طاب راه ما خليتوش بزاف، قسمين غير كتغلى فيه ديك السنيده والحامض كيطلق العصير ديالو اللب ديالو والروح ديالو. صافي ونخليوه على جنب. دابا ان شاء الله غنبداو في الكريمه ديال الحامض. عندي بيضه، ها هي درتها هنا بيضه. غندير كاس الحليب، غندير كاس لاروب مع مرش ديال سنيده. حامض محكوك، جوج حامضات العين القشور ديالهم محكوكين. عندي فانيلا صافي، وعندي عصير ديال 3 الحامضات صغار ما عمري ما فيهمش الماء بزاف. المهم الا كان عندكم جوج حامضات كبار مزيانين راهم غادي يجيوكم مزيانين. انايا ما عنديش فيه الماء بزاف، درت 3 الحامضات الصغار. غندير دابا 2 معالق ديال المايزينا النشا، 2 معالق بحال قولي معلقه ونص، ما غاديش ندير كلشي هذا. فوق النار على نار مهيله حتى تولي لينا كريمه. هانتوما بعد ما شعلت عليها النار متوسطه نخليها فوق النار. وانا مع التحريك ما نرصاش لان فيها النشا كيتكور في القعر، خصني نحركوها باش ما هانتوما البنات بعد ما طفيت عليها النار ها هي كيفاش كتولي. درت فيها الراس المعلقه الزبده وحركتها مزيان وغطيتها هذا السلوفان صافي باش ما تربيش ديك القشره. صافي نخليوها حتى تبرد وتخرج الكيكه من الفران ونزوقوا بها. نتوما البنات هذا هو التقديم ديالها الاخير. بعد ما خرجت من الفران سقيتها بالسيرو، درت ليها هذا الكريمه ديال الحامض، ودابا زدت عليها الكوك. كيبقى اختياري اللي بغى يزوق بشي حاجه يزوق بها.